المنظمة وأشكر قبيلة شمر على هذا الوعي الانتخابي، وهذا دل على وعيهم وعلى حرصهم على كرسي شمر. نجاح سلطان نجاح لنا كلنا. وانا اقول اللي يعني اللي ما صوت السلطان ولا صوت ابو علفي ولا صوت البدر ولا لاي واحد، كان صوت شمري، خلاص الصوت شمري. ونشكركم ونشكر اللجنه المنظمه اللجنه اللي يكتب اساميهم من وايد الذهب، اللي دخلوا التاريخ، اللي نظموا هالقبيله، القبيله اللي فيها الكوادر وفيها الطاقات الشبابيه، وكما لخدمه بلدنا وخدمه الكويت تحت قياده حضره صاحب السمو امير البلاد المقدس الشيخ الرشيده. واعلن امامكم دعمي وتأييدي بالمال وبالرجال لسلطان الغيث. احنا الحين تجاوزنا نص الطريق يا جماعه الخير، نص الطريق تو الناس. احنا الحين تجاوزنا نص الطريق، فقدام سلطان النص الثاني لازم نوصله. اذا ما وصل سلطان هذه يعني صراحه تصير نقطه سوداء بوجه القبيله كلها. مثل ما وقفتوا مع مرشحينكم بالفرعيه لازم توقفون مع سلطان بالمجلس، لازم نوصل سلطان، هذا كرسي شمره. ان ما وصل سلطان نعتبر كل تجمعنا هذا فاشل. احنا ما نبي الشيء هذا، نبي التكاتف، نبي نقول قسمنا، احنا اقسمنا كلنا ان نوقف مع الناجح، وهذا اخوكم سلطان هو الناجح، وكلنا ناجحين، والكرسي كرسي شمره. بارك الله فيكم.